الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين القائل في كتابه الكريم: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال في حديث المقدام بن معد الكرب: للشهيد عند الله 6 خصال: يغفر له في أول دفعة من دمه، ويأمن الفزع الأكبر، ويجار من عذاب القبر، ويشفع ل70 من أهله، ويتزوج 72 حورية، أو كما قال صلوات ربي وسلامه عليه وعلى من سار على هديه إلى يوم الدين. ونحن في هذا المكان أمام شهداء أحد، وهذا القبر الذي في الوسط سيد الشهداء حمزة بن عبد المطلب، عم النبي صلى الله عليه وسلم، وأخوه في الرضاعة، وقد لقب بأسد الله، واستشهد في معركة أحد. وقد دارت المعركة في هذا المكان بفضل الله تبارك وتعالى، وقد قدر الله تعالى فيها عدم نصر المسلمين، وذلك بسبب مخالفة واحدة تأولها الصحابة الكرام ولم يتعمدوها، حيث أمر النبي صلى الله عليه وسلم الرماة أن يبقوا على هذه الربوة العالية، وأن لا ينزلوا إلا بأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فنصر الله المسلمين في أحد في بداية المعركة، وأخذ الصحابة يجمعون الغنائم رضوان الله تعالى عليهم في هذه الساحة، فغلب على ظن الرماة أن المعركة قد انتهت، فأرادوا أن يشاركوا إخوانهم في جمع الغنائم، حيث قال تعالى: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. نعم، وخالد بن الوليد كان حين ذاك على الشرك والعياذ بالله، فلما وجدهم قد نزلوا لف أي صال وجال، ومن وراء هذه الربوة العالية مشى أتى وصعد عليها، واصطاد خالد هو معه من المشركين الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، ولم يقدر الله نصرة المسلمين بسبب مخالفة واحدة من الصحابة الكرام تأولوها ولم يتعمدوها. والسؤال لي الآن ولكم يا معاشر المسلمين: كم من مخالفة شرعية توجد في الفرد الواحد؟ وإذا عددنا المخالفات في الأب، في الأم، في الإخوة، في الأبناء، على مستوى أسرة واحدة، فكيف بالعشيرة، بالقبيلة، كيف بالشارع، كيف بالحي، كيف بالبلد، كيف بالمركز، كيف بالدولة؟ فطريق النصر والتمكين أن نكون على طريق البدريين: إن تنصروا الله ينصركم، على طريق ولينصرن الله من ينصره. وبهذا